وطيري يا طيارة طيري يا ورق وخيطان، خلي ارجع بنت صغيري على سطح الجيرة. شو شايفك مبسوط ولو؟ صباح الخير. صباح النور، وين عند الصبحيات رايح؟ شغل. شغل شو؟ شغل جديد، بيت جديد، بيت بلاش، لا اجرة لا فواتير كهرباء ولا اي شيء. والله شغلتك كبرانة. شغلتي كبيرة من يوم يوم يا جيفارا. شو؟ وشو هو الشغل؟ كمل نومك ابو ليس، لا تحرجني يا زلمة. خير اللي وظفني قال لي ما تخبر حدا. انت صحيح صديقي ورفيق عمري، بس ما بحب اخبرك خيو. وليش ما بتحب؟ اذا صديقك شو مرة تخبرني؟ بتعرفني انا بقول لحدا شيء؟ شي مرة سمعت على لساني انا حكي انت حكي لي شو انا قلت لحدا؟ طيب؟ يا ابو ليس خلي لي عيونك، انا مستعجل لازم الحق. طيب يا جيجر احكي لي انت. خيو انا لقيت شغل بمطار اتاتورك. حلو، شو هو الشغل هذا بمطار اتاتورك؟ خي لا تسالني شو هو الشغل. لك شو يا جيجر نحن رفقات؟ طيب بس احكي لي وخلص روح، مشان اجي لعندك. الله عليك يا جيفارا قديش يعني خجلاني انا عم بشتغل زبال؟ لك شو زبال ما زبال يا زلمة، انا بشتغل زبال؟ لك شو؟ اسمع شو وظفوني. طيب تفضل. وظفوني لما الطيارة بتبدا تجهز بدها تطير، بدها تطير الطيارة، اول ما طارت العالم بتطلع من الشباك. صح. بكون انا واقف تحت بقول للعالم bye. شو رايك؟ هذا شغل؟ ايه؟ بس طيارة شو رايك وصلت معي؟ لا انا لقيت وظيفة بمطار اتاتورك كمان، بس احسن من شغلتك بلو. يا عم تضرب علي؟ رو شغلتك فاضية على ال bye، بس اعملها طيارة bye. لك رو انا شغلي احسن منك وراتب احسن ومع شقه كمان ومن دون فواتير ومن دون شيء. بمطار اتاتورك؟ بمطار اتاتورك. شو هو الشغل؟ ليكون نفس شغلي. لا ما في شغل نفس شغلك، انا واقف اعمله للعالم bye bye. لكن شو بتسوي؟ انا تحت شغلي، يوم تنزل الطيارة بدها تقلع. إيه؟ والركاب بيطلعوا هيك على الدرج؟ على الطيارة. ايه، انا هالدرج راح يلغوه وراح يحطوني انا تحت اطالع العالم بدون درج، هي تقنية حديثة وشيء حديث نازل على اساس. ما فهمت هي كيف طيب؟ طيب يا جيجر يا حبيبي، هلا انت اعتبر حالك انه طاير بدك تطير. ايه ماشي؟ إيه؟ انت بدك تطلع الطيارة، مثلا الطيارة هون وما في شيء اسمه درج، انت بدك تطلع برا الطيارة وانا راح وصلك بقلب الطيارة. كيف بتوصلني؟ هيك.